ها بعد قلبي. حياك الله. شنو اليوم؟ جاي الرقي وهاي الجهال حلو. يلا حجي. وهاي الجو جو حار. يلا احنا. وهاي الجو حار. تعال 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 تعال. تفضل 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 يا خالد. تعال بابا تعال تعال. كل. حجيك ليك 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 ليك. تعال يا فول بصمة فول مكفول. بصمة حجي. حياك الله. شنو اليوم؟ شلونك؟ مبارك. انا وياكم ابو بسمه ويا عباس وياكم منطقتنا. انا اكل هما. خلي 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 خلي. هاي انا اكل هما ما يباوعون ما يصير. طبعا ما يصير. خادم انا بعد وحده. ها؟ انا بعد وحده. ابو عبد راح بعد ما. حبيبي تفضل. زقر زقر شوفك زقر. ها؟ منين تريد؟ النظافة عم النظافة، يعني الوالدين يا بلقى.